الحمد للي بيده النفع والضر، الحمد له والشكر له والقناعة، علم يريح الصدر والفكر ويسر، جاني بهالجوال قدام ساعة. قناة آل عاطف. بكرام ربي للرفيق المقدر، عند العرب القصين ولا الجماعة، بأمر الولي ما كان صعب تيسر، تعلن الطب عن نجاح الزراعة، يالله يلي في الدجا تسمع الذر، جعل الشفا ثوبه من بعد انقطاعه، عود عده ساعة الخير والشر، مترك ولد خشنان طيب وشجاعة، وللعاطفي على تبرعه يشكر، والعاطفي على تبرعه يشكر، الهالقدر منا وفعله وداعه، والعاطفي من عزوة الموت الأحمر، قوم خذوا في المجد مده وصاعه، واللي فعل فعل الوفا ما تخسر، لو هو من غير الله ما له طماعه، فلكن إذا الوقت دولابها افتر، يبشر بعزه طيب ولا قلعه.